النفطية يلي ولو كان على فترة طويلة، نحن مش عم نحكي بكرة، ولكن يجب أن يكون هنالك صندوق سيادي عنده مواصفات ثلاثة. أولا هذا الصندوق بده يكون في استقلالية، أكبر قدر من الاستقلالية، لأنه ما بدنا نرجع نفوت باللي فتنا فيه بالماضي. بس تقولوا للبنانيين صناديق بيقولوا لكم عوض بسلامتكم. لا، هذا الصندوق بده يكون فيه استقلالية فعليا عن إدارة المالية للدولة اللبنانية، عن سياستها النقدية، عن حتى موازناتها وعجز موازناتها. هذا بده يكون له دورين. فإذا قلنا أول صفة الاستقلالية. اثنين، محفظة ادخارية. شو يعني محفظة ادخارية؟ يعني بدنا نصمد فيها، نصمد لأجيال جاية عائدات والأموال، أموال النفط والغاز، يكون في الجزء الأكبر بركة منها ادخاري، وفي محفظة استثمارية. من هذه المحفظة الاستثمارية فينا نروح على مشاريع تنموية. بدنا نحدد النسب، ولكن الحوكمة، وهون كتير مهم حوكمة هذا الصندوق، إدارته عمليا، كيفية عمله، قواعد الانفاق فيه إلى آخره، تخضع للمعايير الدولية يلي حددها صندوق النقد الدولي بمبادئ وعرفت بمبادئ سانتياغو. من هالمنطلق نحن حريصين، كان في حرص كبير، كل الآراء سمعناها، 3 اقتراحات حكينا فيهم، وهالثلاث اقتراحات اللي حكينا فيهم كانوا في تشابه ببعض الأمور وفي تناقض في بعض الأمور. التناقض الأساسي هو من مرجعية الصندوق. هل تكون المرجعية في رئاسة الجمهورية، أو تكون في وزارة المال، أو تكون مثل ما مقترح النائب تيمور جنبلاط مؤسسة عامة ذات طابع خاص وفي مداورة. نحن ركزنا بنقاشنا أنه بدنا نأمن لمرة، خلينا تكون إن شاء الله تكون هيدي فاتحة خير لأكثر من مرة، بس خلينا على الأقل مرة نطل على العالم، نطل على اللبنانيين، نطل على المجتمع الدولي بشيء مختلف بقى، مختلف من خبرية محاصصة، مختلف من قضية أنه 6 و6 مكرر، بمعنى أنه بدنا نجيب ناس بس تنحفظ حزب فلان وحزب فليتين. لا، بدنا نجيب كفاءة، بده يكون في معايير دولية، بده يكون في إشراف دولي ضمن مبادئ صندوق النقد، وبالتالي بده ينعمل يعني حالة من هذا الموضوع. ما بدي سميها مثل ما سميها بعض الزملاء جزيرة مستقلة، لا مش ضروري تكون هالقد يعني، بس هي مطلوب أكبر قدر من الاستقلالية، لكن على أن يضل في ترابط مع الوضع المحلي، لأنه ما فينا كمان نغيب عن الواقع الانهيار المالي اللي نحن فيه اليوم بلبنان، دون أن يؤثر الوضع المالي المحلي والوضع الاقتصادي المحلي على وضع الصندوق السيادي، لأن استثماراته المرجح أن تكون بأغلبيتها خارج لبنان، حتى ما تكون متأثرة ببعض السياسات النقدية إذا ما استمرت، أو بعض السياسات المالية الفاشلة اللي شفناها بال30 سنة الماضية. عملنا لجنة فرعية برئاستي، رح تكون فيها من كل كتلة رح يكون فيها حدا. هذه اللجنة الفرعية ستجتمع الأسبوع المقبل نهار الأربعاء. رح ندعي إلى خبراء مختصين، ورح نعمل معهم ومع عدد من الوزارات مثل المالية والطاقة والاقتصاد، رح نعمل معهم دراسة مقارنة مع عدد من الدول، لا سيما اللي اعتمدت صيغة الصندوق السيادي مثل النرويج مثل غيرهم، يلي بنقدر ناخذ من خبراتهم ومن المعاناة يلي مرقوا فيها قبل، وشو اليوم تجربتهم وخلاصة تجربتهم بهذا المجال. هيدا كان اجتماعنا اليوم. بدي بس اختم بشغله، انه بيقولوا انه هيدا اوكي، شو قديش بدنا وقت لحتى نقدر نستخرج؟ بدنا 20 سنة، 5 سنين، 15 سنة، حتى لو بدنا 100 سنة، إذا منبلش مثل ما بلشنا بخطوات جدية، إن كان على مستوى الترسيم يلي خلص، أو هلأ على مستوى الصندوق السيادي وتحديد الثروات اللي نحن عم نحكي عنها تقريباً. هيدا بيعطي، وخاصة مسألة الاستقلالية والشفافية كرسناها بالصندوق السيادي، هيدا بيعطي للعالم كله
وجه جديد للبلد، بيعطي إمكانية أكبر لثقة أفضل مع المجتمع الدولي، بعزز التفاوض يلي نحن عم نقوم فيه اليوم مع صندوق النقد وغيره، بيرجع بيعطي أكسجين للاقتصاد اللبناني حتى قبل ما تبلش عائداته توصل. أهم ما خسروا لبنان بالمرحلة السابقة من وراء السياسات اللي كانت عم تطبق بلبنان ماليا ونقديا هي الثقة. أهم ما بده يربحوا اليوم من خلال هذا العمل وهذا الصندوق السيادي وطريقة إدارته وحكمته وإلى آخره هي الثقة. الثقة هي اللي بترجع بتردنا على الواجهة وبتردنا على الخريطة المالية والاقتصادية، وبالتالي بنرجع بنبني خطوة خطوة طريقنا نحو وضع أفضل للبنان وللبنانيين. أنا تخشى أنه نرجع بفخ محافظة. هيدا كان مدار البحث كله اليوم، ولذلك في تشدد بالمواد، بكرة رح تشوفوها، في تشدد بإنشائه، في تشدد باستقلاليته، في تشدد بانه مثلا بعطيك مثل انه تمويل اليوم قطاعات منتجه بالبلد بده يكون بالشكل المباشر من الصندوق اذا بده يكون، انتبه، لانه دعم الموازنه مش مقبول، دعم اليوم تنقول الديون واطفائها وعمليه العجز اللي نحن عم نعاني منه بكثير من الميادين وخاصه بماليه الدوله، هذا بده يكون في تشدد كتير كبير لعدم جعل أي ترابط يؤذي هذا الصندوق وعائداته. يعني التجربة الماضية رح تخدنا لشيء مختلف تماما، أو هيدا الرجاء وهيدي الأمنية وهيدا القرار وهيدا اللي سمعته من مختلف الكتل ومن النواب المستقلين يلي كانوا حاضرين اليوم وكانوا كتار بهذا الاجتماع. نعم. القوانين، اقتراحات القوانين اللي هن امام مجلس النواب كم قانون؟ ثلاثة يتم العمل عليهم، وامتى رح ينخرج؟ ما قلنا هالشيء انه في 3 قوانين، عملنا جدول مقارنة بيناتهم وين بيلتقوا وين ما بيلتقوا. رح نعمل جلسة للجنة فرعية الأسبوع الجاي حتى نعجل فيه وما تكون مرتبطة بس باجتماعات لجنة المال اللي هي عددها كبير، فبالتالي عدد النواب اللي رح يكونوا ما بيتخطوا 6 أو 7 نواب، ونأمل انه بعد اكثر من اجتماع، اكيد ما بقدر احدد من هلا كم اجتماع، لكن رح نمشي بوتيره سريعه ولكن غير متسرعه وجديه حتى نقدر ننجز هذا القانون باقرب فرصه ممكنه. يقال هناك خلاف على طائفه رئيس الصندوق؟ اطلاقا، لانه ما في، هذا من طرح الموضوع ولا في طائفه بالقصه هذه من وين جايبينها هاي الخبريه؟ ما تسمعوا كثير على اللي بينحكى، لأنه في كتير أوقات حكي مش مسنود لأي واقع، وأنا مشان هيك مقلل هالفترة يعني حكي بالإعلام، لأنه في إشي عن جد ما بقى تستاهل الواحد يعلق عليها. شكرا.